عاملين يا جدعان بيتر كله كفتح جديد. الفيديو ده هيثبت لك ان الرجاله مش بخير وان الشغل عيب، وهتحمد ربنا ان ابوك كان بيضربك وانت صغير. هتروح تبوس رجله دلوقتي وتقول له ضربني كمان. هتخلف عيال وتفشخهم ضرب، ولما يكبروا يسمعوا الفيديو دوت ويجوا يبوسوا رجلك برضه. واول حد هيثبت لك الكلام دوت هو شريف تنيوس، حتى اسمه مش مظبوط. شدي كرسي اقعدي تعالي نتكلم. وانا من رايي الصراحه المره دي تجيبي صحباتك واختك وكل الفاميليا ونقعدهم كده وتمسكوا كريس ونكتب. شدي كرسي اقعدي وتعالي نتكلم. والمره دي هنعمل حاجه لذيذه جدا، هوريكوا ماي فيفورت فيس ماسك وهتعمليه من البيت. طبعا زي ما احنا شايفين شريف قد ايه واضح عليه علامات الرجوله والفحوله، وكلنا قلنا في نفسنا اول ما شفناه ان هو اكيد ما بقاش كده من فراغ، او اكيد يتعرض لحاجه وهو صغير مثلا او هو كبير او الاثنين مش عارف. بس لا، شريف حكى قصته وقال لنا ايه اللي خلاه يشتغل ميك اب ارتست ويوصله للحاله دي. من وانا صغير كنت بعشق الديزاينز وبحب ارسم فساتين ولبس للبنات، وكنت بقعد ارسم لصحاب بنات صحابي في المدرسه. اول حاجه نتعلمها من شريف ان انت لما تكبر وتخلف وتلاقي ابنك بدا يرسم فستان او شعره واحده مثلا، تروح رازعه بالرجل وماسك القلم وحاطه في وقعدت رجعت البيت، قعدت اصر على مامتي لحد لما فعلا نفذت اللي في دماغي، وسافرت باريس ودرست فاشن ديزاين. وانت ليه عملت كده يا اسطى؟ انت بتقول فاشن ديزاين. ودرست فاشن ديزاين. رحت صاحبتي اقترحت عليا، قالت لي شريف تعالى ننزل، قلت لها يلا. قعدت اتفرج عليها وهي بتجهز وهي بتحط ميك اب، انبهرت ازاي هي اتنقلت من حاجه لحاجه، كانها كانت كئيبه وبقت سعيده، في تحول كده رهيب. ما فهمتش ايه اللي حصل له. هو شاف صاحبته قدام المرايه بتتحول، هو قال لا انا لازم اتحول زيها. رحت سيفورا وقلت ان انا عايز اكتشف ذا وورلد اوف ميك اب. ما ينفعش تشتغل الشغلانه دي غير لو انت بتعرف تتكلم انجليزي. لو انت ما بتعرفش تتكلم انجليزي انت ميك اب ارتست فاشل، ما تبداش اصلا في المجال. وتعمقت هناك وقلت انا في الفتره اللي انا قاعد فيها دي انا لازم اشتغل هناك. وفعلا اشتغلت في سيفورا شانزليزيه سيلز كونسلتنت. يا نهار ابيض، اشتغلت فين؟ في سيفورا شانزليزيه سيلز كونسلتنت. انت وصلت يا ابني خلاص يا ابني. انا لو عايز نخش المجال ده محتاج 5 سنين خبره نحفظ الاسم اللي هو قاله دوت، بعد كده 5 سنين تاني نبدا بقى في الميك اب. اقنعت مامتي وفعلا درست ميك اب، رحت الميك اب فوريفر اكاديمي. فين ابوك يا ابني؟ انت عمال تقنع امك من ساعتها. انت ازاي بتقنع امك اصلا بالحاجات دي؟ انت بتستغل يعني ان امك كفيفه يا شريف. مهم جدا ان يبقى عندكم ايدنتيتي وما تستصعبوش الحلم لانه دايما ممكن يتحقق. Stay tuned for my next video. Bye. بصراحه يعني ما اقدرش اتكلم، قصه جهاد كبيره قوي عشان يوصل للمرحله اللي هو وصل لها ديت. انت ازاي مريت بكل ده لوحدك يا شريف؟ ازاي سافرت باريس لوحدك من غير ما حد يونسك في الطياره؟ ازاي اشتغلت في سيفورا شانزليزيه سيلز كونسلتنت. شريف برضو مش ميك اب ارتست بس، ده هو بدا يدي كمان نصايح للبنات ازاي يتعاملوا مع الرجاله. 5 علامات بتقولك ان هو مش مهتم. اول حاجه هو مفيش اصلا صباح الخير وتصبحي على خير، يبقى حبيبتي هو مش مهتم، هو مش فاضيلك، انت ما صحيش ما جيتيش على باله، يبقى انت مش من الاولويات. اول ما تلاقيه مش بيقول لك صباح الخير افكسي له على طول، افكسي له بقى وسافري باريس مثلا. ما تقعديش تدي كتير، استقبلي تديله في مشاعر واحاسيس وشعرك وجمالك ورموشك، وهو مش بيديك حاجه، يعني لازم تاخدي. استقبلي على قد ما انت بتدي. كلام شريف صح طبعا، يعني مش كل حاجه تدي، لازم تاخدي، لازم تستقبلي. يعني شريف شكله اخد كتير فشخ عقبال ما وصل للمرحله دي. يعني اهم حاجه لازم تحسيها مع اي واحد انت هتكوني معاه الامان. هينفع تكوني مع حد انت مش حاسه معاه بامان، لازم تبقي مطمنه معاه، لازم تبقى متاكده ان يوم من الايام لو الشخص ده يمكن الظروف ما تسمحش نبقى مع بعض هتمشي. عن تجربه يعني ولا مش فاهم؟ تحسوه بيتكلم وهو مجرب فعلا، لسه متخزوق من محمد ولا يوسف، لسه طالع متخدود. والله الوحيد اللي بسمعه وانا متاكد ان هو مش بيعمل الفيديوهات ديت عشان يشقط، او ممكن هو يكون بيشقط بس ناس تانية. يعني في واحد تاني برضه زي شريف اسمه علي ماجد، خساره الاسم والله. بحس مثلا علي ماجد دوت شهيد في حرب مثلا. سؤال يجيني كثير، انت من اي فريق؟ هجاوب وانا اشيل الميك اب حقي. وابغى اوضح حاجه، انه انا فعلا حاولت اتغير وفعلا حاولت بكل الطرق اني اغير هذا الشيء فيا. الحمد لله يا اخويا والله مبسوط له. انا علي من فريق اللي يسوي خطه شهرين بعدين يطبقها في اسبوع. مفيش امل يا جدعان، مفيش امل في الناس دي والله. يعني شريف بالرغم من اللي هو فيه بس هو ما عندوش دقن. يعني قد جاك انتقاد من اهلك او اقاربك لانك تسوي ميك اب؟ يجيني كلام كثير خصوصا من امي وابويا، بس تعرف ايش هو الانتقاد؟ كل شيء يقولوا لي هات. يا جدعان ايه الاهل دول يا جدعان؟ بيجيبوا الاهل دول منين؟ احمد ربك على كل فشخه احمد ربك على كل فشخه اهلك فشخوها لك وانت صغير. هم كانوا عارفين مصلحتك، عارفين انك ممكن تطلع زي علي او شريف. كريم المفروض يخفي الحبوب اللي طلعت لي فجاه من اليابان. حتى الحبوب مش من مصر، انا عندي حبايه برضه هنا من الهند، مش عارف جاي هجره غير شرعيه ولا ايه. وبرضه يا جدعان اي حد شغال في المجال دوت لازم يبقى عارف بنات كتير فشخ، هو ما يعرفش رجاله تقريبا اصلا. عشان كده يعني دماغي بتسوحني ساعات وبتقول لي انت يجي منك في الميك اب ارتست. هعمل نفسي بشتغل يعني عشان نعرف بنات كتير وبتاع. بص الشله دي كده.
الله يا بنات فيها بنات ما يصحش كده. انا في 25 الحمد لله ما عملتش اي حاجه في حياتي غير ان انا دخلت في علاقات توكسيك يعني وحشه موت وسبت البوي. انا قعدت ساعتين بحاول استوعب مين اللي كان بيضحك الضحكه دي. طلع العسوله ده هو اللي بيضحك. انا في 2025 ظبطت علاقتي مع الاكل وظبطت علاقتي مع جسمي علشان افضل هيلثي. اصلا انت بتعمل كده ليه؟ اصلا انت شبه حماده هلال كده ليه؟ يا اسطى انت شكلك وشعر صدرك مش مساعدين خالص على الموضوع، منظر مش مريح خالص للعين يا جدعان انك تشوف راجل بيعمل كده. يا جدعان اتمنى تاخدوا بالكم وما ترسموش فساتين ولا ترسموا اصلا، احنا مش عايزين تاني من الاشكال دي خلاص. يعني هو كفايه علي وشريف والواد ده. انا مش عارف اقول لي يوصل الواحد لحاله اصلا ان هو يسيب كل شغلانات الدنيا ويشتغل ميك اب ارتست. الحداده مثلا اثرت في ايه؟ انك تلم كنزات بيبسي في الشارع والله يعني احسن واشرف بكتير من انك تشتغل في سيفورا شانزليزيه سيلز كونسلتنت. عامة انا متأكد 100% ان هيجي وقت عليكم وتقولوا ايه اللي احنا كنا بنعمله دوت وتمسحوا كل تاريخكم، ولما حد يجي من وقتكم كده ويوريكم فيديو لكم متسرب من 2026 تقولوا له لا لا ده مش احنا يا حبيبي ده ذكاء اصطناعي، او بقى مش عارف ممكن ما تفوقوش بقى وتعيشوا وتموتوا كده. بس عامة يعني ربنا يوفقكم يعني في حياتكم وان شاء الله تلاقوا الطريق الصح. وبس كده يا جدعان كنا قفلنا القضيه. كفايه النهارده كده، كفايه بجد، كفايه عليا وعليكم. ما تنسوش تعملوا اشتراك ولايك وفولو على الانستا والتيك توك، هسيب لكم اللينك تحت. وبس كده معانا في القضيه الجايه يا رجاله. سيفورا شانزليزيه سيلز كونسلتنت.